السلام عليكم، مرحبا بكم في زافير لا كويزين. اليوم ان شاء الله حنديروا ان انتروني او شوكولا بلي نسهل. الحاجه الاولى اللي حنواسوها زي اون جينواز. لا جينواز تاعي واش عندها؟ حد ناخذ ستة بيض، عندي كاس كبير فرينه، عندي كاس كبير وسي السكر، عندي قرصه ملح. هذه المبتدئات. عندي هنايا تايت مغرفه جوست هكذا صغيره تاع خميره نواره. بسم الله. نبداو نخلطوا دابا البيض تاعي مع السكر. الوغ اللي تحب دير 4 حبات بيض دير 120 غرام تاع السكر العادي و120 غرام تاع لافارين. هنا درت 6 حبات بيض، يعني جي دوبلي لا ميزور. اوسي تاني باش نقول لكم لا جينواز هي نورمالمون ما نديرلهاش انا لا لوفور، جوست المبتدئات. شحال وحده تقول لي لا جينواز تاعي بحري باش تعاونكم برك. هي كي ديروا 4 حبات بيض ما نديروش هذه الكميه، نديروا 4 غرام، جوست 4 غرامات تاع مغرفه، جوست مغرفه صغيره تاع قهوه كحله. يلا نبداو على بركه الله. الحاجه الاولى ماشي نقولوا بلي من السكر نطلع قبل البيض، لا نطلعوا البيض والسكر كيف ونحط لا بانسيت تاعي فوالا حتى يولي موسو، يعني يعطينا خليط ابيض. Alors là, je vais préparer un sirop. هذا le sirop très simple. نحط كاس وشويه سكر هكذايا برك، ونحط 2 كيسان تاع الماء، un verre et un quart de sucre pour 2 verres d'eau. دوك هدايا نخلط كاع هاد الخليط ensemble باش نفدو كاع من القاع هذاك. هدايا سي بور ان بيبي، هدايا بور ان بيبي تمام باش نشمخ لا جينواز ديالي. فوالا نخلوه هكذايا بوندون 15 مينوت. كي يبدا يتغلى نطفي عليه. فوالا راكم تشوفوا هنا كيفاش ولات لا تيكستور طلع لي كيفاش جا ما شاء الله. دوك نحط لا فارين دوسمون ديريكتومون المهم هكذا برك، غير بالعقل. كيما انا دوك هنا عندي كاس فرينه نروح له غير بالعقل هكذا برك. فوالا دوك هنا هاكو شوفوا كيفاش ندير. ها هكذايا نقلب ونواسي. ها راني نخلط فيها دوسمون برك. فوالا ها باش تقعدنا لا تيكستور و ميم طون تجي موالوز. دوسمون برك من تحت الفوق ودوسمون. دوكا نكمل ثانيت نزيد ديرنيير ايطاب. راني كملت الكاس ديالي هنا بالعقل. فوالا ندخل كاع هذيك لافارين هكا باش تشوفوا. باسكو شحال من وحده تقول لي لا جينواز جو غات ما جينواز، نعطي لا جينواز ديالي سكيل فو فير. هي لا فارين روحوا بالعقل، لازم تطلعوا مليح البيض ديالكم. وبيان سور لا ميزور تكون اكزاكت. قلنا 4 حبات بيض 120 غرام. 120 غرام معناتها الكاس يكون هنا، الكاس هنا تاع السكر، ونديروا 6 مغارف تاع لا فارين. راني قلت لكم اللي تحب دير 4 حبات بيض دير نص كاس سكر و6 مغارف تاع لا فارين. هنا انا جي دوبلي باسكو حندير ان بتي انترومي دو 3 ايطاج. دوك تشوفوا راكو تشوفوا كيفاش جاتني بلي راهو تغلى لي حتى لا كولور راهي تبدلت ونقص. راكو تشوفوا نقص هنا جو في خمسة. فوالا نحس بلي راهو يلصق لي سي بون. نطفي عليه ونخليه. انا هنا بعد ما حطيت لا جينواز ديالي وفوق. دوك واش نواسي حنديرو كرامبور. راح نحمل لكم لا بلي فاسيل. ندير جوست سي با باز دو سيرو ا 117 degrés. حندير جوست لابيل، حندير ديكورجيل اي لا غوم دو شوكولا. تجينا روعه. بسم الله. نسبق دابور نحط 250 غرام. تكونوا حطيتوها ديجا خرجتوها على لافونس باش تكون شويه دابا باش تعاوننا كي تكون او بيترون. Voilà, là c'est la même quantité. Si je mets 250 grammes de margarine, je mets aussi 250 grammes de sucre glace. Bon, on va faire la mesure de la boîte, il n'y a pas de souci. نحن نديرو حاجه اللي
نديرلكم بليتو نديرلكم حاجه اللي تسهلها لكم في البيت. فوالا جو مي لو سكر بلا السكر. فوالا هنايا راني با فريمون بلان جوست لا مواتيي نديرها هكذا باسكو دي فوا كي ما عندهاش ميزان ولا دونك هنا سي بلو فاسيل. دوك نحط لا روم شوكولا. جو مي بيان ان روم شوكولا شوكولا وكراميل يجي بنين تحفه. فوالا نزيد لو ديكونجيل. ديكونجيل جو مي هكذا اون بون كويير دو كراميل. هاد لا مارك elle est magnifique. Voilà. Là je vais laisser tourner un petit peu يدورنا مليح حتى تكون تجي لنا كريم تري موسوز يعني يجي الاسم تاعنا كريمي. فوالا دونك نخليها تطلع مليح. شوفوا انا مازال متخلطليش نزيد انوف. فوالا نخليها تتخلط لي مليح. الوغ فوالا هنايا بعد ما تخلط لي كاع هذاك البيض زدت امتيت بواط هكذا برك تاع شونسي هاديه. هاد لا بتيت بواط هاديه حطيتها دوك نزيد نخلطها تخلط لي مليح ونحطها في الفريجيدار ان شاء الله وفخي تبرد لنا. الوغ هنايا درت انا سوس نديرو برك لو بابي هدايا اللي ما عندهاش لو كات با سوسي. انا حطيت لا جينوناس تاعي هذه الاولى نحيت لاكوت هذه كامل. هنا كنت تشوفوا عندنا لو سيرو هنايا هذاك لو سيرو درت له لا روم لي واسيتو في الكريم بورسي. تحبوا كراميل تحبوا الوغ نسقيها كامل هكذا. راكم تشوفوا تحسوا بلي راهو عاقد جوست ان بتي بو هكذا. دوكا نحط لا كريم تاعي اللي وجدتها. نحط هنايا الفرمابور تاعي نمشيها كامل. فوالا c'est un cadeau présentable. هنا بعد ما درت الطبقه الثانيه زدت سقيت هكا مش مختها كامل زدت درت لا كريم بور. دوك نحط الطبقه الثالثه تاع لا جينوس تاعنا. فوالا بعد ما كملنا لو فواج تاع لا كريم تو سكي جينواز حطيتها انا كونجيلاسيون نخليها بون مومون كونجيلاسيون. دوك نروحو ديريكتومون جو بريبار اون غاناش. لا غاناش تاعي واش لازمني 250 غرام دو شوكولا. عندي ليا الشوكولا تاع الحليب شوكولا اولي. Alors انا je vais faire que la moitié باش ندير كاع لا بوات c'est-à-dire 200 غرام. انا هنايا يا ربي درت 150 غرام. نزيد الشوكولا وسي نحشو. انا بعد ما سخنت الملح نحط فيه الشوكولا تاعي. حطيت 150 غرام فيه الشوكولا تما لا ميم كونتيتي. ولا ندوبها مليح. ابخي ان شاء الله نزيد لها لو بور. نزيد 2 كويار سوب دو بور. دوك نخلطها المليح. فوالا حطيت هنايا لو بور. نجيب لا بياس تاعي نحطو ديريكتومون هاد لاكاناش نحطها ديريكتومون فوق لا بياس اللي درناها. نحط يدوب لنا كلش دوكا. انا كنت تشوفوا هنايا لاسيس تاعنا مانيفيك. بعد ما قلبتي باردون قلبت لا طارت ديالي. فوالا هذا نحط كوتي كتشوفوا كيفاش جات ما شاء الله. دوك ندير لا كريم بور كامل نغطيها كامل وندير لا غاناش ديالي. بعد ما غلفتها كامل كريم بور عطيت لكم لا سوس لي تواسو بلو بابي هاد بابي سيلوفان ان بابي هذا بابي سيلوفان. واش حنوزي ديروا الشوكولا مع شويه زيت رابيدمون. دوكا برك ناخذ غير هكذايا رابيدمون بور جوست اون بتيت ديكوراسيون هكذا برك نشوفها. فوالا سي تو. دوكا نحبها هكذا تجيني شويه مقمشه وفوالا ليسي. شنو نساوها في كونجيلاتور باش نديروها كوم اون فا لا فير كوم ديكو.
فوالا لحقنا الى نهايه الفيديو. هاي الكيكه تاعنا واجده.